السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي قناة وصفحة أثاث ثقة. كما كل يوم جينا نديرو لكم une chambre خوتنا، نوري لكم une chambre اللي راهي tendance في محل أثاث ثقة، la chambre سيدرا خوتنا اللي راح يشرحها لنا الأخ سليم مباشرة خوتنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا من صفحتكم ومن قناتكم ومن محلكم محل أثاث ثقة اللي رانا متواجدين بجوار مخبر تحليل الدم حي كركوبة القليعة ولاية تيبازة. رانا فاتحين 24 ساعة على 24 ساعة ورانا نستقبلوا كامل مكالماتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتنا قبل ما نشرح لكم la chambre à coucher اللي راهي مورايا، حبيت نذكركم بالهدية اللي راهي منظمتها أثاث ثقة. خوتنا رانا منظمين لكم هديه، سما اللي ما شاركش معنا يزرب خوتنا، يعني يسرع بعد ما يشوف هذا الفيديو يدخل la chaîne تاعنا تاع يوتيوب خوتنا، يكتب اثاث ثقة ويدخل la vidéo اللي مكتوبة فيه مسابقة الثقة رقم 4 بمناسبة الدرع الفضي. نظمنا لكم مسابقة خوتنا، شروط مسابقة سهلة، يروح يدير j'aime في la vidéo تاع المسابقة وفي les commentaires يكتب الاسم اللقب والولاية خوتنا، والسحب راح يكون نهار نوصلوا لقناتنا 200,000 متابع على قناتنا على اليوتيوب خوتنا. واللي حاب يعزز حظوظه للربح خوتنا يروح لحسابنا عبر الانستغرام وي abonner، ويروح لقناتنا ولا عفوا لصفحتنا على الفيسبوك ويدير لنا j'aime خوتنا، هكذا باش يحظظ ولا يعزز حظوظه للربح. خوتنا نعاودوا نولوا للمحتوى تاع اليوم. هذه المرة جبنا لكم chambre à coucher بزاف شابه، دائما تسقسونا على chambre à coucher في la couleur blanche خوتنا. هذه المرة جبنا لكم une chambre à coucher خوتنا تحت اسم سيدرا. la chambre سيدرا خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها راهي toujours disponible هنا بمحل اثاث ثقة. une blanche خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها la couleur تاعها بزاف شابه، مصبوغه بالابيض هايلة ما شاء الله خوتنا. le lit تاعها كيما راكم تشوفوا فيها بزاف شباب، la garde-robe فيها deux portes ouvrantes و deux portes coulissantes، خدمة ما شاء الله يعني خدمة عصرية، فيها deux portes ouvrantes حاجة ما شاء الله، حاجة الله يبارك خوتنا. وكذلك deux portes coulissantes كيما راكم تشوفوا bien glissées، خدمة ما شاء الله. les miroirs راهم مخدومين كامل ب l'incision خوتنا بهذا le motif انا بلات، حاجة ما شاء الله خوتنا، حاجة الله يبارك. كذلك عندكم هذا ال motif خوتنا اللي راكم تشوفوا فيه في الباب panneau، عندكم هذا le poignet خوتنا، حاجة ما شاء الله. كذلك شوفوا ال montant خويا عبدو، وري لهم ال montant تاع la chambre خوتنا بزاف عارض، مخدومة كامل en bois rouge. la couleur تاعها راهي mélangée بين la couleur marron و la couleur blanche خوتنا، يعني في les côtés هنا راهي ب la couleur marron، حاجة ما شاء الله، حاجة الله يبارك. لي الطابق يعني الشكل ولا الهندسة تاع اللوح، خدمة الله يبارك خوتنا. en plus هنا في les côtés راهي مرفوده على الارض من تحت، درنا لكم deux tiroirs برايه télescopiques، خدمة ما شاء الله. من الفوق خوتنا درنا لكم خويا عبدو، من الفوق درنا لهم تاج في la couleur blanche خوتنا، حاجة الله يبارك، راه مغلف، حاجة ما شاء الله، حاجة الله يبارك خوتنا. فيما يخص التقسيم الداخلي تاع الغرفة، على الجهة اليمنى عندكم 3 étagères plus le bas 4 étagères، يعني 4 دفات، خدمة ما شاء الله. الجهة اليمنى كما الجهة اليسرى كذلك عندكم 3 étagères في الجهة الوسطى اليمنى خوتنا plus le bas 4 étagères، والجهة اليمنى اليسرى خوتنا عندكم une seule étagère خوتنا plus هذا espace pour la tringle، حاجة ما شاء الله، حاجة الله يبارك. même عفوا كما يقولوا لهم هذوما les séparations كامل en bois rouge. la couleur blanche هذه خوتنا ما تخافوش عليها تصفار، حاجة بال garantie. الان نروحوا ل le lit تاعها، le lit تاعها خوتنا راهو standard 1 متر 90 على 1 متر 60، حاجة الله يبارك خوتنا. هنا راهو كامل capitonné بال anti-tache étanche غير بلا جال تنحى. هذا التاج يتبع التاج تاع la garde-robe اللي راكم تشوفوا فيه خوتنا. هنا راهي ب les LED خويا عبدو، وري لهم هنا راهي ب les LED، راهي ب les étagères خويا عبدو، وري لهم هنا راهي ب les étagères، حاجة ما شاء الله، حاجة الله يبارك خوتنا كيما راكم تشوفوا. en même temps خوتنا le petit dossier تاعها راهو coffré كامل capitonné، en plus فيه coffre لداخل خوتنا، حاجة الله يبارك، يبارك لكم خير وبركة خوتي. الان ننتقلوا la table de nuit تاع la chambre تاعنا. la table de nuit تاع la chambre عندكم قاعدة زجاجيه في البرونز، عندكم un seul tiroir برايه télescopique ouverture facile، حاجة. ما شاء الله. خويا عبدو، نروح نوري لهم الجزء الاخير، القطعة الاخيرة في la chambre، وهي la coiffeuse. La coiffeuse راهي تقريبا كيما le grand dossier، جهة فيها LED وجهه فيها les étagères. هنا المرآة راهي ب l'incision خاوتنا، يعني حاجة صحيحه. La coiffeuse راهي جاية style bureau خوتنا كيما راكم تشوفوا. الجهة اليسرى فيها trois tiroirs، عفوا، مراية télescopique، والجهة اليمنى عندكم une porte ouvrante. خدمة ما شاء الله. En plus la coiffeuse تاعكم راهي مرفوده على الارض، حاجة ما شاء الله. الان خوتنا ننتقلوا للسعر تاع الغرفه. خوتنا، السعر تاع الغرفة سيدرا راهي دير 16 مليون 800، 16 مليون و800، زايد النقل والتركيب مجانا عبر كامل التراب الوطني. اللي حاب يحجز، اللي حاب يستفسر، اللي حاب يسقسي، خوتنا رانا هنا، يتصل بينا على الارقام اللي راهي ظاهره juste في الاطار الاحمر. ونبقى لي لكم تهلاو في روحكم، ودائما نذكركم ما تنساوش الهدية اللي راهي منظمتها اثاث الثقه. حاجة سهلة خوتنا، ان شاء الله نوصلوا 200 الف متابع في اقرب وقت ممكن باش نديروا لكم السحب. ومرحبا بالمتابعين الجدد اللي تابعونا خوتنا، نقول لهم راكم في داركم، راكم في داركم اثاث الثقه، مازال ديركم بزاف les surprises. بقاو معنا، سلام. Voilà خوتنا، كنتو مع la chambre سيدرا. خوتنا، نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله. خوتنا، انا ما بقى ليا غير نقول لكم سلام خوتنا.